طبعا بالمناسبة هاي مخازن الحشد الشعبي، هاي ناس جايبة، هاي ناس متبرعة، خليه براحته، هاي ناس متبرعة للحشد الشعبي من أهالي البصرة، هاي طلاب مدارس ابتدائية وهاي مخازننا. نعم. بيت صف أول وصف ثاني. نعم، صف أول وصف ثاني ابتدائي، متبرعين بهاي المواد، هاي المواد. هاي هسه واحدة من الطالبات تقول بسم الله الرحمن الرحيم، ان الطالبة آية حسين كريم هاشم، الصف الأول ابتدائي، مدرسة الكفاح الابتدائية بصرة. بدلة هي ظهركم منطقة. أسأل الله أن ينصركم على الأعداء. عمو ربي يحفظك من كل مكروه وترجع سالم لبيتك بحق السيدة رقية بنت الإمام الحسين، وتقبل مني هذه الهدية البسيطة. هاي دازتها، هاي دازتها كاتبة خطيب. هاي طبعا احلى هدية هاي والله. احنا ان شاء الله ما محتاجين شيء الحمد لله. ان شاء الله ما نخيب املكم، ما نخيب املكم والله. ما دام اكو نفس يصعد وينزل عندنا والله ما نخيب املكم ان شاء الله. ما نخيب الله، الحمد لله. ولا نتراجع ولا ننسحب لحد ما نقضي على اخر واحد يحاول انه ياذي عراقنا وياذي شعبنا ان شاء الله. ابو يوسف هاي ان شاء الله مساعدات مع مدارس ابتدائيه، لكن اللي يعني اللي شدت عزيمتهم هاي هدايا الاطفال. تعال يعني هاي مدينا قطيه دبي، هذا مدينا هاي هنا الطالبه الشهد على مساعده للحشد الشعبي. هاي ذات يوم سيكتب على حدود العراق اخلعنا عليك انك في ارض مقدسه بدماء شهدائنا. الاسم إسراء قصي عبد العالي، المدرسة الكفاح الابتدائية البصرة، الصف الثاني الابتدائي. هاي.